السلام عليكم الاخوان الكرام ومرحبا بكم في فيديو جديد. حصريا غنتكلموا على حقيقه انضمام الضروري كبديل لغياب اللاعب المغربي امين حريج بدايه الاصابه، وغادي نتحدثوا على مباراه المغرب ضد جورجيا وكل ما يخصها. لكن قبل ما تكمل الفيديو ما تنساش الضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس لتوصل بكل جديد. كما كتعرف كأس العالم قرب وحنا غنعملوا جاهدين باش تكون انت اول من يتوصل بالمعلومه. حسب جريده المنتخب فان امر الالتحاق الضروري لاعب بيرنلي الانجليزي سيلتحق رسميا ببعثه المنتخب المغربي في قطر، وهو حاليا متواجد بالشارقة لحضور المباراه الوديه التي ستجمع بين المغرب وجورجيا. ويرجى الذكر انه هو من سيخلف غياب نجم مارسيليا المغربي امين حارث الذي ابعدته الاصابه عن مونديال قطر. اما بالنسبه لاداء اللاعب فهو حقق متوسط تقييم 6.92 في دوري الشامبيونشيب الانجليزي، وهذه هي الخريطه الحراريه للاعب مرفوقه ببطاقه تعريف الخاصه به. اما بالنسبه لمباراه المغرب وجورجيا ستقام بدوله الامارات في الشارقه، وستلعب المباراه بملعب الشارقه. المباراه تعتبر ضمن استعدادات المنتخب المغربي لمنافسه المونديال الذي سيقام بقطر. اما بالنسبه لموعد المباراه ستقام يوم الخميس الموافق ل 17 من هذا الشهر على الساعة 5 مساء بتوقيت المغرب، وسيتم بث المباراة على قناة الرياضية. سيدير المباراة الحكم الدولي الإماراتي عادل النقيبي بمساعدة كل من رشاد الراشد وحامد الغافوري من سلطنة عمان. أما بالنسبة للحكم الرابع فالمهمة وكلت لنواف الزيودي من الإمارات العربية المتحدة. إلى هنا ينتهي الفيديو، لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لتتوصلوا بالجديد، وترك تعليق إيجابي واقتراح مواضيع للنقاش.